ميساجاتك عندي، وقسما بعز وحدك تطلبي الاعتذار، يا انا نهبطهم ونشوف البلاد هذيا شنو ينجموا يعملوا فيك. تيك توكر المعروفة ضحى العريبي قامت بالدفاع عن ليبيا والداعمين الليبيين بعد ما قامت تيك توكر نونو المدعوة بنونو إنها قامت بشتم حسب ما تقول ضحى العريبي الداعمين الليبيين. حبينا ولا كرهنا الليبيين في البرنامج 100% عملوا دعم، دعمونا الكلنا من كبيرنا لصغيرنا، وفي ال message نتاعك قلتي لي هذوما يدعموا فيا. وقال ضحى إنها عندها تسريب صوتي لنونو وإنها قادرة في أي وقت إنها تسرب التسريب هذا وتخرجه للناس باش توري فيها إنه نونو هذيا قالت كلام خايب برشا وإنه نجم يضرها في التيك توك. عندي message كان تسمعه، قسما بالله لحمي شوك وانا نسمع في ال message هذاك يا جماعة. انا نحمل في روحي يقول عليا ضحى خليفة، ضحى نتاع درا شنو، ضحى شنو، اما البلاد هذيا دخلت لها اكرمتني، حبتني، حطتني في عينيها، بنتهم يقولوا لي بنيتنا.